أهلا بيكم في قناة همسة الحيوان. أهلا بيكم. النهاردة هنتكلم عن 12 حاجة مدهشة بتعملها القطط عشان أصحابها من غير ما ياخدوا بالهم. فلو عندك قطة استعد تكتشف حاجات جديدة هتخليك تحبها أكتر وأكتر. احنا طبيعي بنحب القطط، وكل واحد مربي قطة أو كل واحدة أكيد بيعشقوا، بس النهاردة هتكتشف 12 حاجة بتعملها علشانك وانت ما تعرفهاش. أول حاجة، شعر القطط. احنا بنتضايق منه علشان بينزل وكده، بنتضايق ساعات، بس اللي ما تعرفوش ان هو بيقوي مناعة عند الاطفال. هقولك ازاي. القطط بتفرز مادة اسمها فيل دي اينز او واحد. دي في شعرها موجودة. المادة دي موجودة فيها في الشعر، طبيعي ربنا خلقها بيها. فالبيئة اللي فيها أطفال ويكونوا موجودين فيها قطط، فبتساعد الأطفال اللي بيتعرضوا ليها من بدري على تقوية المناعة بتاعتهم. يعني بتقوي المناعة، ما يكونش مثلا عنده تجيله ممكن حساسية أو لا قدر الله الرب. فده بيقلل الحاجات دي وبيقوي جهاز المناعة عندهم، بيقلل احتمالية إصابتهم بالأمراض دي، سواء الحساسية أو لا قدر الله الرب. فشعر القطط مفيد لينا، مش بيضرنا. ساعات لو احنا بنتضايق منه ما تتضايقوش، ها، انا بقول لكم اهو عشان القطط مفيده وبتحبكم. لما يكونوا صغيرين هتجي لهم مناعه طبيعيه، انا اللي هعملها لهم. القطط بتعمل ده. 2، القطط بتقلل التوتر والقلق. القطط عندها قدرة سحرية على تهدئة الإنسان. صوت الخرخرة اللي بتقرا، احنا بنقول تقرا، بس دي صوت الخرخرة بتاعت القطط بيساعد على تقليل الضغط العصبي ورفع هرمون السعادة. يعني إنسان ممكن يكون متضايق أو كده بس مش عارفة، هي طبيعي، أنت ما بتحسش ده وما تعرفوش إن هي بتيجي جنبك تلحوس فيك كده أو تتمسح فيك. ده بيديلك أنت طاقة إيجابية، بتشيل الطاقة السلبية منك وبتديلك طاقة إيجابية. طبيعي أنت بتبقى كويس، بتبقى نفسيتك حلوة جدا، مش محتاج تروح لدكتور نفسي، لأن أنت بتبقى عندك الدكتور في البيت ربنا مديهولك طبيعي. فليه نروح لدكتور واحنا عندنا حاجة طبيعية ربنا مديها لنا، وتكون أمورة كمان ومسليانة. تلاتة بقى، بتراقبك وبتطمن عليك. هي بتراقبك بس يعني مش رقيب اللي انت ما بتحبوش. هي بتراقبك عشان تطمن عليك، بتشوفك بقى اخبارك جنبك، تطمن عليك، تشوفك. مش تجسس بمعنى تجسس، برضو دي طريقة منها تتأكد انك بخير. هي عايزة تطمن عليك وبس، مش حكاية ان هي مراقبة من درجة من زي ما بيقولوا مراقبة، لكن لا، هو اطمئنان وحب. 4، بتنام جنبك عشان تشاركك الدفى، وكمان بتدفيك. يعني هي بتحب الدفى. القطط دايما بيقولوا القطط بتبرد كتير، بس هي وبتحب الدفى، بس هي بتحب فعلا تحب مكانك، ان يكون مكانك دافي، وبتحب ريحتك لان هي خلاص لما بتتمسح فينا كده القطة بتعرف ريحتنا وبتترك ريحتها فينا علشان تعرف ده صاحبها، وبتعرف تحبه وتعرف تتعامل معاه وتعرف ان ده صاحبها، غير لما يكون حد يجي من بره، فتعرف ان الفرق بين اللي بيجي يزورنا ومثلا يكون صاحب البيت اللي هو صاحبها. بتنام جنبك عشان تشاركك الدفى، ولما تلاقي قطتك نايمة جنبك دي علامة حب وأمان. فعلا هي القطة بتحبك جدا عشان عايزة تنام جنبك، وبتحاول تحميك وتاخد منك الدفى كمان. يعني كمان هي مش بتاخد منك الدفى، هي كمان بتدفيك، مش بتاخد منك الدفى. وبتنبهك بالخطر مثلا، هي لأن هي حاسة السمع عندها قوية جدا،
اكتر من الكلب كمان. فاي حركة او اي صوت بتسمعه بسرعة وبتسمعه كويس قوي، فبتكون حريصة عليك، بتخاف عليك من الخطر. وفي بعض المواقف القطط ممكن تصدر أصوات أو حركات غير معتادة لو حست إن في حاجة غلط في البيت، زي دخان أو شخص غريب دخل. برضو بتعمل حركات مش طبيعية، يعني حاجة مش من المعتادة عليها، مش الطبيعي. يعني بتعلمك كمان الصبر من غير ما تحس. القطط بتخليك فعلا تتعلم الصبر، خصوصا لما تكون بتتدلع او ترفض الاكل، فانت مجبر انك انت تصبر، علشان حرام ان انت مش معقول ان انت تجيب روح بريئة تحطها في البيت من غير مثلا ما تهتم بيها، توكلها وتشربها وتهتم بيها. فلما تلاقيها مش بتاكل، استحالة هتسكت او هتسيبها كده مش مهم تاكل، لأ، فأكيد هتصبر لغاية ما تتعود ولازم تاكل علشان تطمن انت كمان عليها. فهي فعلا بتعلمنا الصبر معاها. آه، او تعمل حاجة غريبة، يعني برضو بتعلمنا ان احنا عشان بنحبها بنتحملها، فمش بنزعل منها. يعني ممكن ليلي يوقع لي اي حاجة، مش بزعل ولا اتضايق، لاني بحبه. بتلعب معاك لما تكون حزين، ده حقيقي. كتير من القطط بتقرب من صحابها وتحاول تلعب معاهم لو حست انهم متضايقين او في حزن عندهم. بتحافظ على طاقتك قوي. الخمول اللي بنشوفه عند القطط مش كسل، ده بجد. ده بيعلم الإنسان أهمية الراحة والنوم الكافي. وبتقرب الأطفال من الحيوان، يعرفوا يدوا حب، يعرفوا لأنهم بيتعاملوا مع حيوان، وخصوصا القطط بيطبطبوا عليهم، بيتعاملوا معاهم، بيحبوهم. عند ولاد بنتي بيعملوا نفس الحكاية كده، بيطبطبوا عليهم، بيحبوهم. فبيعلمهم فعلا المشاعر، عندهم تبقى مشاعر جامدة كده، بيعرفوا ماشي ياخدوا. فده جميل جدا اللي بتعلمه. الأطفال يكبروا مع القطط يبقوا أحن وأكتر تعاطف مع الحيوانات بشكل عام. فعلا ده بيعمل كده لما الطفل يكون متربي مع حيوانات وبيشوف مع الحيوانات وكده، فعلا بيكون شخصيته حنونة جدا، عطوفة جدا، عنده مشاعر، بيدي مشاعر بجد لأي شخص يشوفه. ده حقيقي، ده بشوفه في ولاد بنتي فعلا. مشاعرهم جياشة جدا جدا، يحبوا بطريقة فظيعة الناس، يعملوا بحب مع الأطفال اللي زيهم وحتى مع الناس الكبيرة. ف... ففعلا الحيوانات بتعمل كده كتير قوي، وخصوصا كمان القطط والكلاب. بجد سبحان الله، يعني بيديهم حاجات كده طبيعية. بتحمي بيتك من الحشرات. معلش بصراحة، لو أنا ما بحبش الموضوع ده قوي، ان هي انا يعني هم عندي مثلا لو لقوا حشرة بيقتلوها كده، بس انا بجري بسرعة، باخدها وارميها عشان ما ياكلوهاش، عشان ما يتعودوش على كده. وفي نفس الوقت بخاف عليهم على صحتهم بجد. ولان القطط بطبيعتها صيادة بطبعها، وغالبا وفعلا بتلاحظ اي حاجة، بتلاحظ اللي انت ما تشوفوش. استحالة تشوف مثلا هموشة صغيرة قوي قوي انت ما تقدرش تشوفها، بس هي بتشوف الحاجة دي وتلاحظها جدا، بحكمها هي بقى في طبعها الصيد وكده، فبتشوف الحاجات دي قوي. بس لو حصل ده، انها بتلاحظ فعلا انك تمسك صرصار او ناموسة وكده قبل انت ما تشوف، ده حقيقي. بتحسس أصحابها إنهم محبوبين. مفيش في البشر بيحب كده، يعني مهما حبك إنسان مش هيحبك بالطريقة دي. بيحبك من غير انت ما تديله حاجة، من غير انت حتى ما تديله حب. تخيل ده، ان القطة او الكلب يديلك حب من غير انت ما تدي. بشوف فعلا في ناس مثلا ما بتتعاملش مع الحيوانات مثلا بعاطفة قوي، فرغم ده، رغم المعاملة دي بيحبوه جدا جدا ويسلموا ويهتموا وكل حاجة. فبقول لك بيدي حب فعلا من غير شرط، من غير انت ما تدي. حتى لو انت ما اديتش حب، هم بيدوا لك حب. وكل خرخرة فيهم لمسة او حتى
وهي جنبك كده هو تعبير منها عن الحب والانتماء ليك، يعني بتقول لك انا بحبك. يعني ال انها تكون جنبك كده، ليه اللي يجي جنبنا مش شرط نشيله، هو عايز يبقى جنبنا ومش جنبنا كده، لا لازم يبقى لازق، يعني يحس بجسمك، لازم جسمه يجي في جسمك كده. ده بالنسبة له متعة جميل، يعني بيبقى مبسوط جدا. واحنا كمان بنحس بالحب ده اللي هو بيعمله، ان احنا كمان بنبص نلاقي مشاعرنا اتحركت لوحدها ناحيته. وده حقيقي يدوله فعلا الحاجات دي، بيعملوا التصرف ده. بتساعد كمان في تحسين الصحة العقلية. القطط بتقلل الإحساس بالوحدة، يعني بتحسس إن أنت مش وحيد، أنت معاك حد بتكلمه ويكلمك، بتنادي عليه نو نو. فبيحسسك مش أنت لوحدك، أنت معاك حد، معاك ونيس. وخصوصا الكبر في السن بيبقوا محتاجين ده قوي، محتاجين حد معاهم يكلمهم. آه، وأي شخص سواء كبير أو صغير، اي شخص اعتقد ما بيحبش ان يكون لوحده، لازم يحس بالناس تتكلمه، فهو احسن من الناس. بيحسوا فعلا بده، بيحس تحسين الصحة النفسية بشكل كبير قوي. وعايزة اقول لكم في النهاية، لو عجبكم الفيديو شير ولايك وسبسكرايب، وعشان يوصلكم كل جديد. والفيديوهات اللي جاية كلها عن القطط، فكل محبين القطط وعشاق القطط يتفضلوا يشاركوا في القناة ويفعلوا زر الجرس ولايك وشير. واللايك ده يا جماعة علشان يفعل القناة اكتر، علشان اليوتيوب يبعت لكم اشعارات ان في فيديو جه وكده، ويدعم القناة اكتر. فلو انتم من محبين القطط اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديوهات جاية جديدة كلها عن القطط. كل الفيديوهات الجاية هتبقى عن القطط وعن حاجات كتير هتستفيدوا منها كتير قوي. وأتمنى لكم كل خير والسلام وسعادة، وباي باي.